بتعرف إنك جننتني؟ لك أنت بتعرف قديش أنا قلقت عليك؟ مليت منك ومن هالألاعيب يلي بتعملها. بس أنا حبيتك كتير. ليش عملتي فيني هيك؟ احكي. شو قصدك تقول؟ أنا ما عملت شي بالمرة. جود ليش هيك اصحك تعملها؟ جود، جود نزلوا من ايدك. جود لو سمحت عم بتخوفني. جود، لو سمحت لا تعمل هيك. جود لا تعملها. جود، لا تعملها. الحمد لله انه طلع منامه لي. لك وينك؟ رد بقى على هالموبايل. شو بدي أعمل إذا طلع مساوي بحاله شي؟ رد بقى على هالموبايل، لك رد.